السلام عليكم اخوان. في هذا الفيديو ان شاء الله نعملو تمرين تاني السيري الثانية، اللي هو التمرين الثاني السيري اللي غايدي في خادوغرام. من بعد ما كنا عملنا ثلاثة تمارين واقيلا. المهم السيري ديال الفاكتور دو ستركتور ساليناها كاملة، وعملنا التمرين الاولاني د السيري اللي غايدي في خادوغرام ياك. المهم شوفوا التمرين الثاني شنو كيقولنا. قالك rappelons que nous avons défini le facteur de forme atomique sous la forme طرنا التعبير ديالو ياك. كنا شفناه. قالك vérifie que cette intégrale dépend généralement des rapports sinus θ sur lambda. قالك θ و lambda هما l'angle de réflexion de loi de Bragg et la longueur d'onde de radiation incident. يعني تيتا هي ديك الزاويه ملي كان عندنا قلنا البلون هيدا وكتجي ديك الغيون انسيتون، هذه هي الزاويه تيتا اللي كتكون هنا، وهي نيتا الزاويه ديال الانعكاس ياك. ولامدا هو طول موجات الغيون انسيتون ياك. مزيان هادشي كنا شفناه اللي انا من ديك السينيفيكاسيون فيزيك. ما علينا. قالك نشوفوا. قالك فيريفي بان هذا التعبير هذا الانتجرال هذا يعني كيحتوي على هذا التعبير هذا السينوس تيتا على لامدا. واخا شوفوا قلنا اكزرسيس 2 ياك واحد. نشوف فين هو ديك ستيلو. عندنا اف جي ديالنا فاكتور دو فورم اتوميك اف جي est égal l'intégrale d de v d de v n g de r exponentielle moins i g fois r produit scalaire de r. دونك نشوفوا هاد الانتجرال هذا واش فيه السينوس تيتا على لامدا. يعني مثلا حنايا مثلا عندنا واحد إيكغيك مثلا كتساوي 4x زائد 5 مثلا. يعني اف دو إيكغيك شنو كتساوي إيكغيك شنو كتساوي اف دو إكس ياك. يعني إيكغيك مكتوبة بدلالة إكس. وهيداك هنايا دابا عندنا هنايا غنشوفو اف ديال الجي كتساوي لنا واش مكتوب بدلالة اف ديال السينوس تيتا على لامدا. يعني شي حاجة مضروبة ولا زائد هذا السينوس تيتا. كيف ما هنايا عندنا اكس مضروب في 4، هنايا غتكون عندنا مضروب في شي حاجة ولا زائد شي حاجة. المهم نشوفو خصنا التعبير هذا يتبنى هاد اللعيبة هادي ياك. مزيان. اذا لاحظتوا هنايا ما عاد تبان لي والو ياك. اذا لاحظتوا في تقدر تبان لي هاد السينوس تيتا، حيتاش كاين اللي غيمشي فهمتي، كاين اللي غيمشي يحسب هاد دي في شحال كتساوي ويعمل لانتيغرال الروينه وهي فهمتي. يعني ضروري خصك تعمل واحد التحليل زعما المعطيات السؤال عاد تبدا تخرج فهمتي. قلنا خصني السينوس تيتا على لامدا. انا نشوف مي عاد تبان لي هنايا اذا لاحظتوا عندي الجي ياك، والجي عندها علاقه بالدي ياك. حيتاش الجي شنو دي اش كا ال كتساوي جوج بي على جي منظم جي اش كا ال ياك. ودي اش كا ال عنده علاقه بالوادو براك ياك. الوادو براك شنو هي جوج دي اش كا ال سينوس تيتا كتساوي لامدا. ها هي بانت لي سينوس تيتا في لامدا ياك. وعاد بقى لي اللي هن كتساوي لي جي اش كا ال. دونك فهمتوا عاد تخرج لي من هنا بلا ما نمشي نحسبها. حتى كاين اللي غيمشي يحسب هاد الروينه هادي ويحمق راسو فهمتي. ديريكت بينا لي هنايا فهمتي. حتى هذا داخل بيدو في التعبير هذا فهمتوا كيفاش. ما علينا غنمشيو نحسبو. لا بعدا نمثلو الجي و ار ديالنا ياك. عندنا هذا اكس ايكغيك زد ياك. هنا واحد موتيف ام
هنا الفيكتور ار ياك بعيدة بمسافة ار ياك. الزاوية اللي ما بين هذه هي واحد في مازال الفا ياك. الجي ماشي عندي مع زد ياك. اذا عملنا البروجيكسيون هنا هذه في ياك، هذا اصل معلم الفا او. دونك شنو اذا غنمشي نحسب هاد البرودوي سكالير هذا جي برودوي سكالير ار كتساوي هي جي المنظم د جي في المنظم د ار في الكوسينوس الزاوية اللي بيناتهم ياك. مزيان حنا كنعرفو اون سي كو دي اش كا ال ديالنا دي اش كا ال كتساوي دو بي قلنا على المنظم ديال جي اش كا ال اولا جي اش كا ال. المهم لا نوطاسيون صافي كتساوي قلنا دو بي نحيد المنظم مع المتجهات بقى لي هنايا جي اش كا ال ياك اللي هي جي بحال كتبقى نوطاسيون قلنا بصح. دونك شنو كتكافئ لي هادي جي كتساوي لي دو بي ياك. ها هي نطلع هادي هنا ونهبط هادي هنا على دي اش كا ال ياك. وحنا كنعرفو من لوا دو براك دابخي لا لوا دو براك اللي هو جوج دي اش كا ال سينوس تيتا est égal à lambda ياك. غنجبد دي اش كا ال ديالي من هنا كيكافئ لي دي حتى نعوضو هنا دي اش حتى اذا شفتو فهمت دي اش كا ال فيه ديك التعبير ما علينا. دي اش كا ال كتساوي قلنا لامدا على جوج سينوس ديال تيتا جوج سينوس تيتا. نكتب جي اش كا ال دي اش كا ال ديالي هنا دونك جي est égal à 2p sur lambda sur 2 sinus تيتا. مزيان ها جي دابا جبرتها غنمشي نعاود هنا ياك. نكتبوها هنا واخا. دونك جي سكالار هادي كتساوي لي جي هادي هاد التعبير ديالها دو بي سور لامدا سور جوج سينوس تيتا فوا ار فوا الكوسينوس ديال الفا فوا ار فوا الكوس ديال الفا. مزيان هو قلنا السينوس ديال تيتا على لامدا واخا. هاد القسمة قلنا القسمة هي الضرب في المقلوب ياك. دونك هذا اجي لي مضروب في هذا قسمة هذا ياك. ا على بي على سي على دي هادي كتعرفوها نتوما كتساوي لنا المهم ا على بي مضروبة في دي على سي ياك. ا هي هادي بي هي واحد سي هي هادي دي هي هادي جي فوا ار كتساوي لنا المهم غنقلبو ونكتبها ديريكت هي 4 بي هاد جوج فوا هاد جوج 4 بي ار كوسينوس لا فوا سينوس ديال تيتا 4 بي ار سينوس تيتا في الكوسينوس ديال الفا سور لامدا اللي كتساوي لنا 4 بي ار كوسينوس ديال الفا فوا سينوس تيتا سور لامدا. انا بين يعني دابا الجي شنو كيعطيني الجي ديالي جي
سكالير هادي راه كيتكتب بدلالة اف، يعني هذا كيتكتب لي بدلالة سينوس ديال تيتا على لامدا يستلزم أو لا يكافئ اف جي اللي هي الفاكتور دو فورم اتوميك كيتكتب لي بدلالة سينوس تيتا على لامدا. مزيان، كنظن هادشي واضح ما فيها والو. هادي شوفوا السؤال الثاني شنو كيقول. قالك السؤال الثاني قالك montrer que ce facteur se réduit au nombre des électrons de l'atome si la distribution électronique a une symétrie sphérique autour de l'origine et que la même densité électronique totale était concentrée à l'origine. ياك قالك يعني بين ان هذا الفاكتور هذا ياك كيكافئ لي ولا كيساوي لي النومغ دي الالكترون اللي هو الزد ياك ملي زعما لا ديستريبيسيون لا ديستريبيسيون الكترونيك عندها واحد السيمتري سفيريك ياك و لا دونسيتي هاد ان هادي مكونسونطريه في لوريجين ياك بحال لي مجموعين كاملين ديك لي موتيف في لوريجين. قالك ثانيا قالك montrer que f فاكتور دو فورم اتوميك كيكافئ اولا كيساوي لنا زد ياك. حنايا شنو قالك هنا؟ قالك c'est la distribution électronique a une symétrie sphérique autour de l'origine et que la même densité électronique totale était concentrée à l'origine. شوف عندنا حنايا عندنا la densité électronique était concentrée à l'origine ياك. شنو كيكافئ لي هادشي؟ يعني ار ديالي كيساوي فيكتور نول ياك، يعني فين هو فحال لي هادي كاينه هنا فهمت هاد الموتيف بحال لي كاين هنايا هما كاملين هيدا. قالك لا دونسيتي الكترونيك كامله مجمعه عندنا في لوريجين ياك، يعني ار ديالنا كتساوي لنا زيرو ياك. هادشي شنو كيكافئ لي؟ كيكافئ جي فوا بوتيت ار شنو كيساوي هادي اللي هنا اللي جبتها في فاكتور، المهم في التعبير الفاكتور دو فورم اتوميك. هادي في هادي شنو غتعطيني؟ هادي سكالير هادي عطيني زيرو ياك. اللي كيكافئ لي ديك الاكسبو شنو غيساوي؟ هذا شنو غيساوي لنا؟ الاكسبو ديال موان اي جي سكالير ار كيساوي لنا الاكسبو ديال زيرو اللي هو واحد ياك. مزيان، دابا شنو غيبقى لي في هاد التعبير ديال اف؟ هادي مشات لواحد غيبقى لي هادشي هذا ياك. مزيان، يعني عندنا اف جي ديالنا كتساوي لي لانتيغرال دي دو في ان جي دو ار ياك. واخا نكتبوها الاكسبو ديال موان جي ديال فوا ار اللي كتساوي قلنا لانتيغرال دي دو في هادي مشات لي هادي واحد دي دو في ان جي دو ار ان جي دو ار هادي في واحد ياك. وهاد لانتيغرال هذا ياك كيكافئ لي زد ديريكت كتكتبها له حتى الاستاذ كيعملها ديريكت. مبغيتش ندخل في السينيفيكاسيون فيزيك غطول داكشي على والو ما تحتاجوهاش صافي. كتوصلنا هنا ياك كتب له هادشي هذا وكتوصل هنا كتكتب له هادي كتساوي لي اس دي ياك. مزيان، دابا
احنا بيناها اف جي كتساوي لي زد، واخا ما تعقلش على الديمونستراسيون، آه، واخا هي ما فيها والو الصراحه، عقل لي على هادي ضروري بزاف. اف كيكافئ لي ولا كيساوي لي اش كيقولوا له الزد. هادي ضروري تكون عارفه، فهمتي؟ حيت بعض المرات اصلا كان جابها لنا حنايا في الامتحان العام اللي فات. حيت بعض المرات كيعطي لك مثلا واحد جوج جزيئات، مثلا مثلا سي و دي مثلا، اولا بي دي ياك، بدي كيقول لك هادي يعني غتاخد لي مثلا المهم غتكر يعني السيستم دو كريستاليزاسيون ديالها غتاخد لي الشكل ديال مثلا كوبيك سونطري اولا كوبيك افاس سونطري، ولا المهم شي حاجه المهم اللي كان ياك. وكيجي كيعطي لك هنايا في المعطيات كيقول لك كيعطي لك الزيت ديال كل واحده فيهم، مثلا عطي لك الزيت ديال مثلا كيساوي 30 ياك، والزيت ديال بي مثلا كيساوي لي 50 مثلا ياك، الزيت ديال السي مثلا عاود كيساوي 31، والزيت ديال الزيت ديال شنو بقات لي دي كيساوي مثلا 20 ياك. حنا عندي سي و بي، شو هي مع سي، اذا لاحظتوا الزيت ديالهم متقارب بزاف، 30 31 ياك. شنو نقدر نعتبرهم متساويين. يعني عندي الزيت ديال ياك هو تقريبا الزيت ديال السي ياك، و الزيت ديال بي هو كيخالف، هادو مباعدين 50 20، كيخالف الزيت ديال الدي ياك. حنا شنو قلنا؟ هادو الزيت كيكافئ لي اش كيقولوا له اف ياك، يعني هنايا اف ديال ياك هو تقريبا ياك اف ديال سي، وهنايا اف ديال بي ياك. هنايا طبعا هادو ملي تكون جزيئه ملي تفرق يعطيوني ايونات، هادي مثلا بلوس هادي موان هادي بلوس، تخالف اف ديال الدي ياك. مزيان. شتو شفتو فحال اللي عطالك دابا هنايا كيعطي لك ليطا ديالك واش اوردوني ولا ديزوردوني بطريقه غير مباشره، فهمتي؟ يعني انت اذا كنتي عارف لي هاد العلاقه هادي وعطاك مثلا في التمرين هذا عتعرفش من ايطا غتخدم، فهمتي؟ غتعرف دابا هنايا مثلا هادو متساويين، يعني ايطا ديزوردوني وهادي ايطا اوردوني، ايطا اوردوني. فهمتوا كيفاش؟ بحال اللي كيعطي لك شمن ليطا غتخدم بالحق بطريقه مباشره، ما يقول لك شي زعما المهم عطي لك عالي زيد هادو فهمتي. خاصك تستنتج من ايطا غتخدم، واش ايطا اوردوني ولا ليطا ديزوردوني. حيت كيف ما قلت لكم اف اش كا ال من ليطا اوردوني ليطا ديزوردوني كتختلف بزاف، نتوما شفتوا. و ولي كونديسيون حتى هما كيتختلفوا ياك، باش تكون عندي اف اش كا ال ديالي ديفيرونت زيرو. حيت كيف ما قلنا ديك لومبليتود ديال ديال الغيون اللي انعكس هاد لومبليتود هذا كيساوي ان فوا اف اش كا ال ياك، اف اش كا ال. وانا باش يبانوا لي ديك لي طاش ديفراكسيون هادي خصها تكون ملي جات، يعني اذا كانت اف اش كا ال كتساوي زيرو، هذا كيساوي زيرو، لومبليتود كيساوي زيرو، يعني ما عتبان لينا حتى موجه ياك، ما يبان لي والو. والحق ملي غيكون عندي اف اش كا ال ديفيرونت زيرو، هاد لومبليتود هذا غيكون عنده واحد القيمه، فهمتي؟ يعني يقدر يكون صغير كبير، فهمت؟ وملي يعني ملي هاد الموجه غيكون عندها لومبليتود يعني كتكون كتبان. دونك غيبانو لي في ديك لي الديفخاتوغرام غيبانو لي ديك لي بيك ياك، اولا اذا كانت عندي شاشه غيبانو لي دي طاش ياك. وقلنا هاد لي بيك هادو كيعطيوني، اولا هاد لي طاش هادو كيعطيوني معلومه على السيستم ديال الكريستاليزاسيون ديال ديك الكريستال اللي كنا كندر اللي يعني اللي كندرسوه. مزيان. هادشي اللي كاين.
موراها ندوزو ان شاء الله تمرين 3. انا المهم ضروري خصكم تشوفوا التمرين اولا الفيديو ديال اللولاني اللي خدمت فيه كيوبيك سامبل، كيوبيك سونطخي وكيوبيك افا سونطخي. خدمناهم بثلاثه ديال ليطا، ايتا اوردوني ليطا ديزوردوني. هذا خدمنا في ايتا اوردوني في ايتا ديزوردوني، هذا ايتا اوردوني وهذا ايتا ديزوردوني، وهذا عنده ايتا واحده. ياك ضروري حتى شكون تعمل تما واحد الريزومي على هاد اللعيبه اوردوني ولا ديزوردوني. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، والسلام عليكم.